Oi, gente, tudo bem com vocês? Vamos lá para mais uma receitinha mocotó com feijão branco. السلام عليكم اخوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ اليوم عندنا واحد الوصفه اللي تقريبا كتعرفوها، اللي هي الكرعين. كما كتشوفوا الكرعين باللوبيا البيضاء. ان شاء الله غادي ندير واحد الوصفه اليوم، وغادي ندوزو للمقادير. Vamos lá para os ingredientes, né? Para os ingredientes. Eu vou usar aqui 500 gramas de mocotó, المهم هنا واحد 500 غرام سميتو ديال الكرعين، نص كيلو. 250 gramas de feijão branco, colocado de molho com antecedência. Se puder colocar um dia antes, melhor. المهم واحد 250 غرام الرابعه ديال اللوبيا البيضاء، والمهم تكون مرقده تقريبا ليله واحده في سميتو في الماء. 4 dentes de alho bem moidinho, picadinho. وغادي نحتاج واحد 4 ديال السنين ديال الثومه كما كتشوفوا. Sal a gosto. والملحه على حسب الذوق، المهم الملحه. Aqui é o sal rosa, mas vocês usam o que vocês tiverem e o que vocês quiserem. Açafrão. المهم كما كتشوفوا هنا سميتو اش كيقولوا لي، نسيت كاع لكم، سميتو الحرقوم كما كتشوفوا، على حسب الذوق دائما. Colorau. وهنا كان التحميره المهم على حسب الذوق. Eu vou usar aqui um caldo de carne. وهنا واحد سميتو ديال كيعطيها بحال هذاك ديال اللي كيديروه للحم ولا ديال الدجاج، المهم المذاق ديالو غبره. Já colocamos o mocotó na panela de pressão e nós vamos adicionar os temperos e depois 600 ml de água para levar no fogo para cozinhar. Mais ou menos uns 20 minutos cozinhando. المهم خوتي كما كتشوفوا بعد ما درنا الكرعين ديالنا غادي نحطوا هاد العطريه ديالو كما كتشوفوا. O alho. الثومه غادي نديروا شويه ديال التحميره كما كتشوفوا. Colorau, né? غادي نديروا شويه ديال الحرقوم كتشوفوا. Açafrão. وهنا غادي نديروا شويه ديال الملحه. حنا عندنا هاد الغوز، المهم غادي نديروا شويه على حسب. في الاخر غادي تذوق وغادي تشوف الا خاصك الملحه تزيدها، ما كاين مشكل. Caldo. ودابا غادي نديروا 3 الكيسان ديال الماء. وسكوب تلسكوبس كاين. 600 ml de água, né? Corrigir ela 3 copos. واحد 600 مليلتر ديال الماء ياخذ الكيسان كما كتشوفوا. Vamos colocar o caldo de carne. غادي نديروا هاد هذا سميتو ديال اللي كيعطي المذاق في بحال داكشي اللي كيديروا البقرين، نسيت السميه ديالو، كيطانو، المهم السميه، ولكن السميه ديالو ما عرفناهاش. Vamos tampar a panela e levar por 20 minutos no fogo alto. Quando começar a pressão, conta 20 minutos. المهم خوتي كما كتشوفوا غادي
غادي نسدو سميتو، غادي نحطوها فوق النار تقريبا واحد 20 دقيقة حتى 25 دقيقة، ونعاود نتلاقاو معكم. Gente, com 20 minutos de pressão eu abri, coloquei mais 600 ml de água e voltei no fogo com a panela de pressão fechada mais 20 minutos, tá? E equilibrei o sal também, tava precisando de mais sal. المهم خوتي كما كتشوفوا دابا ملي حلينا البريسيون ديالنا سميتو، دفنا مازال 20 دقيقة أخرى، درنا 20 دقيقة الأولى وزدنا مازال 3 الكيسان ديال الماء، المهم واحد 600 مليلتر ديال الماء، ودفنا عاوتاني 20 دقيقة أخرى، يعني 40 دقيقة. ودابا غادي نديرو سميتو اللوبيا البيضاء كما كتشوفوا. دابا غادي نديرو اللوبيا وغادي نضيفو مازال شوية ديال الماء، واحد كاس ديال الماء، وديك الساعة غادي نشوفو على حسب الوقت فاش غادي تحضر لنا هاد اللوبيا. Acrescentando, né, o feijão branco. Vamos colocar mais um pouquinho de água, né? Sim. E voltamos por volta de uns 15 minutos na pressão. المهم دابا خوتي غادي نضيفو مازال كاس ديال الماء، غادي نزيدو مازال كاس ديال الماء، وغادي نحطو البريسيون سميتو الجرة ديالنا في البريسيون. Foi mais, ربع ساعة أخرى. foi mais uma xícara, tá, gente? 200 ml. E assim que começar a pressão, conta 15 minutos, porque o feijão já estava de molho. المهم واحد 15 دقيقة نعاود نرجعو معاكم. Gente, tá pronto o feijão branco com o mocotó. Tá um cheiro, tá maravilhoso, tá uma delícia. المهم خوتي كما كتشوفوا الكرعين ديالنا حضر. كما كتشوفوا غادي Gente, o mocotó com grão de bico também vai muito bem, né? Com lentilha, né? Também. Sim, com lentilha, com ervilha. ervilha. É uma delícia. grão e bico. grão de bico. المهم خوتي كما كتشوفوا حنا اليوم درناها درنا الكرعين باللوبيا البيضاء. تقدروا نتوما ديروها بالحمص ولا سميتو بالعدس. المهم اي حاجه كتجي في الكرعين، اي حاجه ما كاين حتى مشكل. المهم نتمنىو تعجبكم هاد الوصفه ديال اليوم. المهم بعد كما قلنا لكم درنا تقريبا المرحله الاولى درنا 20 دقيقه، ومن بعد زدنا في الاول درنا 3 الكيسان ديال الماء، واحد 600 مليلتر ديال الماء، والمرحله الثانيه بعد 20 دقيقه درنا 3 الكيسان ديال الماء عاوتاني، وخليناها عاوتاني واحد 20 دقيقه. المهم نقول واحد 40 دقيقه في المجموع. ومن بعد ملي درنا اللوبيا في الاخر، لان الا درتي اللوبيا غادي تذوب بزاف، يعني غادي طيب مزيان. المهم غادي تخليها حتى الاخر، وكديرها وكتزيد واحد 20 دقيقه فوق سميتو ديال الطياب. والمرحله النهائيه كما كتشوفوا كتجي اللوبيا مزيانه وطايبه وبالصحه والراحه. Então fica aí a sugestão, gente, para o canal. Pode substituir então por grão de bico, por lentilha, por ervilha. Fica muito gostoso, tá? Então, gostando da receita, dá uma curtida e compartilhe. E até a próxima. المهم نتمنوا هاد الوصفه تدعمونا بلايك اللي عجباتو الوصفه، واللي بغى يبارطاجيها مع صحابو يبارطاجيها. ونتمنوا ان شاء الله نشوفوكم في واحد الوصفه اخرى
وتكون دائما إن شاء الله وصفة بسيطة وفي المتناول. والسلام عليكم.